Hello les gens, j'espère que ça va. Moi en tout cas, très bien. So all my girls in the club say ooh, 'cause you know just how we do. Side to side, one, two, back. If you ain't taking that. Alors, اليوم le 31 octobre, j'ai décidé de marquer à l'événement نديرو حاجه انت كاكا. دايوغ شعلت لكم ميم الشمع من اللور ما باش داركم تشوفوا فيهم مي ان توكا فوالا شعلتهم هكا باش بريف. الناس اللي تبع لي فيلم دورور نورمالمون تعرفوا ليستوار تاع ايميلي روز. فوالا ما باش تعرفوا هذا الفيلم، اذا ما شفتوهش راهو شوفوه باسكو هايل هذا الفيلم. اسمه ليكزورسيزم ديميلي روز. نورمالمون ما كاش واحد يتبع لي فيلم دورور وما شافش هذا الفيلم. دونك هذا الفيلم مديور على اون هيستوار فيريديك اللي هي تاع انليز ميشيل. انليز ميشيل زايده لو 21 سبتمبر 1952. Donc Annelise Michel زادت une famille religieuse pieuse مدينه بزاف لا فامي تاعها. مي قبل ما نروح لانا ما باش عشان نقول انليز ميشيل على شاك فوا قبل ما نكمل في ليستوار تاع انا il faut savoir que la famille تاع انا جابوا un enfant hors mariage, c'est-à-dire un enfant غير شرعي. دونك هذا l'enfant هذا c'était une fille دارت اوبيراسيون et ماتت صراو لها دي كومبليكاسيون. دونك ماتت هاد لا في و دابري لي بارون تاع انا شغل هما قلت لكم بلي مدينين دونك ليهم هما سيتي اون بونيسيون من عند ربي. الوغ موراها بشويه زادت انا لا فاموز انا زادت. الوغ لا بيرسوناليتي تاع انا دابري لي زامي تاع انا يقولوا بلي سي اون في جونتي دوس قاريه جابده روحها ريزيرفي. حتى لدوكا tout va bien, l'histoire tout va bien. Mais l'histoire تبدا نهار أنا يكون في عمرها 16 ans يعني en 1968. دونك أنا واش يصرى لها كيفاش تبدا ليستوار سي كو أنا انصرعت في المسيد، حاجه اللي جامي صارت لها. دوك تقولوا لي وي سي نورمال سا اريف، وي سا اريف، مي في هذيك لا نوي تباراليزات et elle ne pouvait plus bouger. حصل صار لها امور با نورمال. دونك موراها بعام تعاودت نفس الحاجه، صديق عاودت تصرعت وعاودت باراليزات هذيك لا نوي. دونك هنا لي بارون تاع انا فريمون يتقلقوا ويديو بنتهم عندها ميدسان جينيراليست. سوف كو هذا الميدسان هذا ما يديتيكتي حتى حاجه، يعني حتى حاجه ان بارتيكولير ما بها والو. دونك لا فامي لي بارون تاع انا يديسيديو يديوها عند نورولوج يدير لها اون ماشين. هاد لا ماشين ديتيكتي لي زانومالي تاع لو سيرفو. باغي ما كاين والو. دونك هنا اللي يصرى يبداو يصراو امور فريمون ماشي نورمال. هنا انا تبدا تشوف امور با نورمال وتسمع امور با نورمال وميم تشم امور با نورمال. العفايس اللي كانت تسمعهم انا سيتي دي فوا اي سيتي دي انسولت كاريمون دي انسولت. دونك موراها كملت حياتها عادي. d'ailleurs elle avait même un copain, il s'appelait Peter. donc بيتر راح يكمل معاها حتى الاخر. بون بعد نعاودو نوليو ليه. دونك بدات لا ديبرسيون. فوالا انا حكمت اون ديبرسيون مي مالوروزمون كاع واش صار لها بور لانستون سو نيتي كان ديبي. 1973 هاد لاني هادي شفيت عليها. علاش؟ باسكو تروماتيزاتني هاد فريمون. دونك واش يحكي دابري لا فامي اني مش نقول دابري باسكو وي هما سي لي بروبو تاع لا فامي تاع انا. لا فامي تاع انا واش يقولك بلي هذاك النهار داروا ان ديني وكانت انا تما. في هذاك لو مومون اليدين تاع انا بداو يتغونفلاو وبدات انا تما تشوف عفايس ماشي نورمال. كي نقول لكم عفايس ماشي نورمال بدات فريمون تشوف كاريمون بوغ كتشوف دي هنا يبداو لي بارون تاع انا فريمون يتقلقوا ويديسيديو يديو بنتهم عند ان بريتر. d'ailleurs c'est une amie تاع لا فامي اللي كونسياتهم. et vu que la famille تاع انا c'est une famille مدينه دونك تامن بهاد العفايس دونك داوها عند ان بريتر. 1975 لو بريتر ارنولد ريدز، ان شاء الله ما نكونش غلط في لا برونونسياسيون. دونك لو بريتر هذا يسمع بليستوار تاع انا ويديسيدي يروح يشوف انا ويتلاقى بانا. دونك نهار تلاقى بانا بور لا بروميير فوا il était choqué من الكومبورتمون تاع انا. يماها واش كانت تقول باللي انا كانت ترفد وتتنخبط كاريمون في الحيط. صدق تترفد
وتتخبط على جال. دايوغ هاد الحاجه اللي انا ما رقدتش pendant 3 ans في فراشها، كانت ترقد par terre. Donc le prêtre واش يدير يديسيدي يدير ان اكزورسيزم، رقيه عندنا حنا رقيه. دونك يسيدي مي سيتي جوست شغل ان اسي، c'était pas une vraie séance. موراها يبدا لا vraie séance، معناتها لا première vraie séance. هنا في هاد لا séance par contre يبداو فريمون. هنا في لا première séance انا a détruit كاع les objets religieux. في la religion catholique يقول لك باللي غير les démons puissants اللي يقدروا يكسروا هاد les objets. Donc en tout et pour tout Anna a subi 67 exorcismes. Le prêtre في هاد لا période هادي اللي كان يدير لها l'exorcisme أنا كانت تهضر بالجريه. دونك لو prêtre ما كانش يقدر يفهم واش كانت تهضر. دونك il décide يدير لها ان enregistrement يونجيستري الهضره تاعها باش هكا يقدر يفهم. دوك نحط لكم l'enregistrement. أنا ما كانتش تاكل وما كانتش ترقد، وكي كانت تاكل elle se gavait de nourriture وما كانتش تزيد بان غرام، سكيفي غير تشيان وتشيان وتشيان. مي مالغري هاد الحاجه لا فامي تاع انا كان عندها ان اسبوار كلشي عاود يولي كيما كان، وانا تبرا وتعاود تولي كيما كان. دايوغ ميم بيتر كان ناوي ميم يتزوج بانا مور ما يخلص كاع هادشي. دونك هنا لو بريتر واش يديسيدي، لو بريتر يديسيدي يدير اون ديرنيير séance. قالك باسكو فوالا انا بدات تتكلم، دونك يديسيدي يدير اون ديرنيير سيونس. قالك هاد لا سيونس اللي ليبريو فيها انا من هاد لي ديمون اي تو. ايفيكتيفمون تليبرات انا، مي صارت حاجه غار وما تصراش بزاف. حاجه اللي شوكتني سي كو لي ديمون عاودوا ولاو للكور تاع انا. دونك مور هاد الحاجه قعدت انا تجوز في دي سيونس اي دي سيونس اي دي سيونس، سوف كو elle en pouvait plus. كانت سي بون ميم دايوغ دوك نحط لكم لي فوتو تاعها كي تشوفوها شغل ميم هي او فوندال على بالها بلي معايش حتزيد تحمل. فوالا ان جور انا قالت لسي بروش بلي راني حاسه بلي في جويي كاينه حاجه راهي حتتبدل. لو 1 جويي 1976 Anna est décédée à l'âge de 23 ans. Désolée, caméra تاعي طفات دونك عاود وليت شعلتها وعاود وليت. Sorry. دونك كيما قلت لكم وي لا فامي تاع انا كانت تعمل بهاد العفايس، مي لا لوا قالك لو كان بالك ما درتولهاش هاد الامور لو كان ما راهيش ماتت. دونك فوالا مي ليستوار قلت لكم ما خلصتش لهنا باسكو لا فامي تاع انا ديسيداو يديبلاسيو لو كور تاعها. قالك في سيركوي زعما بلو بريستيجيو نانانا. كاينه اون فوتو دايوغ ما نحوس عليها اذا لقيتها نحطها لكم، وين في لو سيركوي تاع انا كاين اون مان. دونك كاين دي تيوري يقولوا بلي فينالمون لي ديمون ميم مور ما ماتت انا ما خلاوهاش، ساج تبعوا انا ميم حتى وين مور ما ماتت. سي تريست. ابري نعطيكم رايي في هاد ليستوار. جو سي با كاين منكم بالك اللي يامنوا بهاد الامور، كاين منكم اللي ما يامنوش بهاد الامور. انا بيرسونيلمون نقول بلي parfois faut être réaliste. شغل كاين امور اوكي عندهم علاقه بلو سيرفو، كاين دي مالاديا كان عندهم علاقه بلو سيرفو، مي كاين ثاني امور ما يتكسبليكاوش. كاين صح امور ماشي نورمال كيما هاد ليستوار تاع انا شوي ديزولي، مي كانوا امور ماشي نورمال في ليستوار تاعها. دايوغ لا بروف كاين لونجسترمون ولا فوا تاع انا ماشي ما كانتش اون فوا عاديه كاع، ما كانتش اون فوا عاديه، الله اعلم. دونك فوالا سيتي ليستوار تاع انليز ميشيل. جيسبر تكون عجبتكم. اذا عجبتكم لا فيديو قولوا لي في لي كومونتير، هكا ندير بزاف لي فيديو على هاد الامور. لا فيريتي ما ايماجينيتش كاع باللي في لاشين تاعي حندير هاد الامور، مي سيتي فريمون شغل اون هيستوار اللي ماركاتني و لا فيريتي elle m'a traumatisé هاد ليستوار سورتو كي سمعت لي زونجسترمون. دونك قلت لازم نحكيها، شغل لازم نحكيها كو فيو كو الوين منا
بروفيتيت من هاد ليفينمون ودرتها لو 31. دونك جيسبر تكون عجبتكم. ما تنساوش تابونيو. قصت الميكرو. دونك ما تنساوش تابونيو لاشين وديروا لايك اذا عجبتكم لا فيديو، ونتلاقاو في الفيديو الجايين. Ding dong, I know you can hear me. Open up the door. I only